يا هلا متابعينا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ صلوا على محمد وآل محمد. طبعا اليوم طيرنا لكم هاي الكبار من زمان، طايرة هسه وقت محطات موتنا هذا ايش. هسه وقت راح تحط انا مود ابرجها واطيرها لكم الزغار. شوفوا امس الصدت، هذا امس من كملت التور حطت اجا قبل حط مثبت الدنبوس هذا البسود، وبعد شنو بعده وبعد هيج هم ارسلية بيضة وشاس الطيته، وبعد هم ينفعل بس اخذوه يم ولد بيه يطيرون وخذوه. انا رايحين ساهن. لا هذيك مش ما يطلع على قد اريح ما حد ينشره، فانا هم من نفسهم ناشر ويا شي. وعلي موتنيش هسه غير يحطن بس يحطن على مشين نطير لكم الزغار هاي. شوفوا ضفت وياهم ايش هسه ايش. شوفوا ضفت وياهن الشاملة هذا والبولندي، هذا الشاملي وهذا البولندي بعد ما يتسوون السادن حتى ما يصدق بس بطلع اروح يلا رفع اروح اصعد قال بعدها وهاتي هاي طيبة. لا لا محمد ولا محمد يا ولد ايش يا ولد. تدرون المشتركين بالقناة مالاتي ذول اللي يشاهدون اللي يشاهدون فيديوهات كلهم ما مشتركين، 20% المشتركين و80% ما مشتركين بالقناة عندي. طبيت على احصائيات مال استديو يوتيوب وشفتهم، بس اريد من عندكم بس تشاهد الفيديو تدوس اشتراك، فيديو اروح لك اشترك شلون ما شلون، اهم شي التعليق واللايك. خليني نزندني من راح ازقلكم وازق هاي راح طايرة ازقلكم جميع. هاي الصيد بعد ما طلعه لا بيع عفوا عند ذاك البرجسي اسوي له استال حلات واخليه بيه لو لو والله لو بالخانات اخليه. هاي الخانات كلها فارغة خليهم بالخانات. هاي قلنا راح تنزل الطيور مساعة المحطة الداير. شوفون هاي عود مساعة الداير. شوفوا قبل صعدت من افتح تصوير تصعد عم تنزل الطيور مشلعة كارثة. يعني انا اول البارحة لا من الريش اللي بالبرج. شوفوا هذا الريش كله اللي بالبرج لان كذا مال الصيد الاربعة وذاك واحد خمسة. هاي شوفوا كل الريش هاي الزف. خلينا نبرجها. طبا بسرعة طبا نمشي. نمنا طبا طب اهم شي تعال منطير تتفرج على منطير غريب قبل يروح يطب قبل يتفرج. راح نطلع لكم هاي وين العودة. هاي لا طلعنا وخلنا بنجيب الشن هاي لانه ما يطلعن لا مو بهاي. هاي طلعن كلهن. لا تعال طلع طلعن كلهن. شوفوا هاي التمن بس ضمن دايرة التم. تمن هاي التمن. اريد اهم شي لا
تنسون بين زوج من ذيش قد تزاوجن بيناتهن والله العمل روحي جو طيور اللعبة المطاريد. هواسان لو عرفهن افردهن بس ما اعرفهن. شوفهن لان الجو هذا وداخل الباب. هاي وهذا يمكن بالطرف. كلها مطاردة كلها زايفة كلها زافة زين بس ساعات ما تنام العصر هذا الشربين انضاف لأن ما أعرف على البيت مطاردة يعني زايفة القاها هناك قمقوم. شوف صفق ها يا ولد الفيديو راح اسده الفيديو اروح لكم اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك مثل ما قلت لكم على مود السلواس وعلى كل واس ما عندي كل واس هذا ينزل ما عندي فاشتركوا بالقناة على مود يصير لنا واحس. يلا باي احبكم.